انا البارح كنت في الجامع، ومن بعدك جاو عيطوا لي واحد دراري صاحبي، قالوا لي بلي داركم يسحقوكم. انا ما علي نطلع للدار، قالوا لي لا شفت صاحبكم انيس؟ قلت لهم ما شفتوش. قالوا لي لا جاي يقرا معاكم قران؟ قلت لهم لا لا. ومن بعد قلت لهم اليوم ما جاش كاع يقرا même pas المسيد. ومن بعد يما قالت لي روح، هم يعيطوا لك واحد رجال. انا غير رحت، قالوا لي واحد la police، قالوا لي شفت انيس؟ قلت لهم لا لا. قالوا لي لا جاي يقرا؟ قلت لهم لا لا. انيس كما يقولوا عليه الناس بلي عاقل وماشي قبيح، ويقولوا تاني على البنات الله يبارك بلي مربيين، وهما صحاباتي، ويعني كنت متعلقه بزاف بيهم، وربي يرحمهم، ان شاء الله يكونوا في الجنة ان شاء الله.